في منطقة نائية في عرض المحيط الهادئ تقع أطلال مدينة غامضة تعرف باسم نان مادول. اعتبرت عند اكتشافها عام 1924 من أهم المؤكدات على وجود قارة أطلانطس الأسطورية، فالجزيرة التي عثر عليها في وسط المحيط لا يمكن أن تبنى إلا بواسطة حضارة حقيقية كانت هناك، ولم تعد كذلك الآن. تتكون نان مادول الأسطورية من 97 جزيرة مقطعة بشكل هندسي بارع، شيدت على الشعاب المرجانية التي ترتبط بشبكة من القنوات، وهذا ما يعطيها لقب بندقية المحيط الهادئ. كما شكلت الأهرام الفرعونية لغزا محيرا، فإن بناء هذه المدينة ينضم للألغاز الغريبة أيضا، فالجزيرة يحيط بها 12 جدارا تم بناؤهم بعناية فائقة من البازلت الضخم الذي يصل إلى 16 مترا في بعض الأماكن. وما حير علماء الآثار هو أنه كيف تم نقل هذه الحجارة الضخمة إلى الجزيرة، بالرغم من أن الشعب الذي كان يعيش هناك لم يتجاوز بضع آلاف من البشر، وهو ما يرجح فرضية وجود قارة أطلانطس التي كانت تمتاز بالحضارة الفائقة. إلا أن الرأي الآخر يفترض بأن الصخور العملاقة قد نقلت إلى الجزيرة المرجانية لبناء مدينة نان مادول. ولكن لماذا يبني أي شخص مدينة في وسط المحيط على بعد 1600 ميل من أقرب أرض يابسة؟ وما يزيد من الحيرة أيضا أن تربة الجزيرة لا تسمح بزراعة المحاصيل، لذا فمن أين كان يحصل سكانها على الطعام والشراب وغيرها من سبل المعيشة؟ وهذه التساؤلات لا وجود لإجابات عليها حتى الآن. وبينما فشل العلماء في الإجابة على هذه الأسئلة، ظهرت أسطورة تحكي بأنه تم نقل هذا الكم الكبير من الحجارة عن طريق السحر الأسود، فحكام الجزيرة الذين وفدوا إليها أجبروا السكان المجاورين للجزيرة عن طريق القوة السحرية على العمل في الجزيرة ثم الانتقال إليها لتكون مركزا جديدا لحكمهم الروحي وبناء مجتمع جديد في كنف إله الزراعة. يطلق على الجزيرة أيضا جزيرة الأشباح، فلقد عثر على أنقاض لمعابد وقصور بل ومقابر أيضا، ولكن جميعها خالية ولا يوجد بها أي أثر لجثامين من عاشوا هناك. لذا هل هناك من عاش في هذه الجزيرة فعلا ثم رحل؟ أم أن الأشباح سكنتها حقا؟ أم أن سكانها قد غرقوا مع أطلانطس عند غرقها؟ تحولت الجزيرة بعد اكتشافها لمزار سياحي، حيث يوجد بها أطيب أنواع زيت جوز الهند وأجود أنواع القوارب، كما أنها موطن لمقابر سكان الجزر المجاورة، مما يجعلها أيضا موطنا لطقوس السحر المختلفة، وهذا ما يجذب السياح لرؤيتها
والتحقق من الأساطير الكثيرة التي تحيط بها.